تشوف حيلك هذا حدك، حيلك يخلص ويندار ضدك، وتغمض عيونك بلكت تموت. بس شي يصير؟ بس الذابح وليدك يقعدك. ويلي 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 ابو عبد الله، اخ بتعبينك ويلي. شي يقول له؟ ويقول لك بعد للموت ليش عيونك يغامضن، اي بعدك ما شفت نسوان محترقات ويريقضن. بعد شي يقولون للحسين؟ ما ركضهن بكل صوب.